وفيا مرحبا بكم في محل جلال ديكور. فيديو خفيف ظريف، جبنا لكم affaire جديده، فكرة جديده. جبنا لكم هذا ال porte-clés تاع المفاتيح، جميلة انيقه، الوانها رائعة. عندك الشكل هذا وعندك الشكل هذا، وفيهم في زوج des couleurs. هذه فيها des couleurs وهذه فيها des couleurs. هذه السعر تاعها دير 55، اما بالنسبة هذه 95 الف، حجمها كبير. عندك هنا واش تحطي حوايجك ولا. هذه 95 الف وهذه دارت 55 الف. فيها des couleurs، ها ما شاء الله، les couleurs كامل حلوة مليحه، تتناسب مع جميع الالوان. يعني الحائط ها تحطيها كيما تعلقيها من عندها منين تعلق وتحطي فيها المفاتيح تاعك. هذه 95 الف وفيها les couleurs، وهذه 55 الف وفيها les couleurs. متابعين اوفياء، شكرا لحسن المتابعه، انتظرونا بجديد اخر، مع السلامه.